كي درتو؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ مرحبا بكم في قناة ام هاني. اليوم غندير لكم برداز بالكرداز. غادي نوريكم واش كيتحتاج: البصله، دنجال، قزبر، فلفله، اللفت، خيزو، القرعة، القرعة الخضراء، القرعة الحمراء، المكور، مطيشه محكوكه. احنا غنبداو دابا في النصيب: خرقوم، البزار، سكينجبير، الملحة، كاس تاع الزيت مخلط بالزيت البلدية والروميه. بسم الله. انا غندير البصله، جوج معالق سكينجبير، بزار، خرقوم، الزيت، كرداس راني مصايباه. نهار ان شاء الله تبغوا نوريكم الطريقة ديالو كي دايرة. راه معمراه بكرشه، كنت نشفاها وصوبها، دابا راني فزكتو، معمراها باللحم، مطيشه محكوكه، كيبغي هو مطيشه بداز بزاف، كيبغي مطيشه مزيان، قزبر. دابا ندير مليحة شوية مع الكرداس، مالح نديرها شوية، دابا ندوي يتقلى. عاد نوريكم الطريقة تاع كسكسو البرداز. ملي يتقلى تزيدي الخضرة، تروي وتزيدي الخضرة ياك. غادي يتقلى، نديه يتقلى ونزيد الخضرة. بسم الله. انا نوريكم كي كندير البرداز، راه غير طحين. بسم الله. هاد البرداز الذرة مطحونه، مطحونه بلديه. تتكون مويه المرطبه محرشه، كتفزك بحال كتبغي تعجنيها، كتبغي تدليك، ما تخافوش منها واخا تكور كتعاود تغربل، كتجي زوينة. كاين اللي كيدير السميده ديالها تيفورها، دابا هاد البرداس الناس اللي ما عندهمش الكرداس يمكن يديرهم بالقديد، يديروه كيديروه بالقديد، يديروه الدواره، الكرشه، ماشي الدواره، هما راه كاين اللي كيقول الدواره لكلشي، غير التقليه كيديروه بها، ولا لحم الراس، لحم الراس. نزيدو شوية الماء. دابا نغربلو ويرجع كما كان، يرجع طحين طحين. كاين اللي كيدير ليه بوصيار يغربلو به، انا كندير ليه غير الغريبين الصغير هذا ديالي تاع الطحين. بسم الله. غنبلغو هنا جنب القصعه بلا ما كنمشي نجيب شي حاجة. ها كيهوت هو. الكواري كيتحلو. عاد مكيبقاش مكور. دابا ان شاء الله ملي تكملي دابا تكملي هذا الشيء كمل تغربيل ونرمي الخضرة ترديه ال four، ما تزيديه ولا ما لا والو، ترديه ال four عاد تزيديه الماء. القرعة عاد تبقى هي التالية، عاد كندير لا ماشي غير القرعة على هذا كيفور، كنفورو تا هو 3 خطرات، نردو دابا يفور. دابا ملي تكملي وتغربي نيشان ترديه ال four. لا ترمي الخضرة، تغلى البرمة تقلى ونروي، ندير الروا ولا الليون عاد نقفل. انا غندير ساليت شحال الكويرات اللي بقاو هنايا باش ما يبقاوش. داك من غربل داكشي اللي بقى وليهم اللي بقى داكشي الحريق. دابا هو رجع كبيت عليه الماء، شفت شحال كبيت، هو رجع بحال الطحين كيبقى هاكا. ومني تيفور غنوريكم شحال تعطيو ثاني تاع الماء. دابا هنايا فزكتيه وهذا درتيه غنديرو الفوق، ما ديريلو لا ملحة دابا لا زيت حتى من بعد، بحال الكسكسو كتفوري الكسكسو. من بعد غادي ديك رميت الخضرة بقات القرعة والدنجال ليتلا حارة، نديرهم شي طنيجره صغيرة، نهز المرقه من البرمة نزيد عويدات البصل معاهم مع وحده نصلت بيها، باقا غنزيد عبيده اخرى قزبر. ملي فور غنوريكم الشكل هو فار. انا غادي نفورطو بحال الكسكسو كيطحن. كترشيه بشوية الماء، التفويره الاولى كنحلو بميها وزويته، زويته بلديه حيت هو بداز خصو الزيت البلدية باش يطحن. كيبغي الماء. ما تخافوش منه واخا طحين، ما تخافوش منه. شوية الملحة خفيفة، ندير شوية الملحة ما نكثرش حيت الكرداس فيه ملح. اللي بغا يدير ليه 2 تفويرات كيديرهم وخليه يطيب مزيان، اللي بغا يدير 3 كيديرهم. التفويره التالية ما تعطيش الماء بزاف. دابا الاول دار ها راه كاس الماء كبير، هذا عامر، ولكن انا دايرة بداز بزاف، دايرة على حساب 2 كيلو. ولا بغيتو ديروا على قدكم نتوما، كلو كيدير عبر زليفه حيت هو كيتزاد كيعطي. واخا تشوفوه مكور راه كيتحل. صافي دابا نديرو ليه جوج تفويرات التالية الثالثة ان شاء الله وتشوفوا الشكل النهائي كي داير. ساليت سقيتو، كنسقوه قبل دغيا، ما تنبردوش دغيا، كنسقوه باش ما يتزواش. الشكل النهائي ديالو. كنشكركم وبصحتكم وبالسلامه عليكم.